يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء الله واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء. الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى. تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى. تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى. لنريك من آياتنا الكبرى. لنريك من آياتنا الكبرى. لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. ما شاء الله. اذهب إلى فرعون إنه طغى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. Apa lagi aja? Terus jaga dia suka. Kau jawab pada yang terus tinggi lah. Yही बोला. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء